شويه، وكل مرة كيسمع نفس السؤال: واش دابا فهمتي؟ طالب بدا كيتبدل ولا ساكت، عينيه ديما شادين شي حاجة ما كتبانش للاخرين. حتى واحد النهار خرج من دارهم وما رجعش، غير لقاو في الغرفة ديالو 2000 درهم محطوطين فوق الطابلة. اللي ما كيعرفوش الناس هو ان الثمن ماشي ديما فلوس، احيانا كتخلص بحاجة اخرى، راحة بالك، صوتك، ولا حتى بلاصتك في هذا العالم. ودابا ركزوا معايا الشباب، منين بديتي كتقرا هاد القصه، واش ما حسيتيش بشي حاجة غريبه؟ شي احساس بحال شي حد كيراقبك ولا شي صوت خافت في الصمت؟ يمكن غير خيالك، ولكن الا كان شي نهار في وسط الهدوء سمعتي شي حكه خفيفه، شي تخرشيشه، ما تمشيش تشوف، حيت يمكن تلقى الباب محلول بشوية وراه واقف وراه خروف ساكت كيتسنى، وغادي تعرف بلي القصة ماشي غير كتقراها، القصة وصلات لعندك. ولكن الخوت، كاين واحد التفصيل صغير خطير وبزاف.